More. Come on. عاوتاني هذا اليوم الرابع ان شاء الله ديال الرحله. دابا غادي نمشيو نجيبو الخبز باش نوجدو الفطور، ومن بعد نفطرو ونشدو عاوتاني الطريق ان شاء الله. احنا دابا الاخوان جبنا الخبز، غادي نمشيو نوجدو الفطور ديالنا ونشدو الطريق. هانتوما شوفوا المناظر تبارك الله، نهار زوين عاوتاني، كاينه شويه الشميشه ماشي بحال البارح ولكن مزيان. كما كتشوفوا انتما الفلاحة، كاين حتى الفلاحة هنا، كاين العنب، كاين الله الخير. Morgen. Bon appétit. غادي نوجدو عاوتاني اتاي. ضروري اتاي معصب ولا ومن طبيعة الحال واحد لومليت. Hier oben die Berge. احنا دابا الاخوان وصلنا جبال الدولوميت. بقى لينا تقريبا شي كيلومتر من البلاصه فين غنديرو الكومبينغ. مازال ما عرفناش واش غنباتو تما ولا لا. المهم حيت اليوم ما ضربناش بزاف في الطريق، تقريبا شي ساعه
المهم نشوفوا واش عجبتنا هاد البلاصه اللي ندسو فيها. دابا غادي نمشيو نشوفوا البلايص اللي قالوا ليها راه خاويين. المهم نمشيو نشوفوا واش زوينين واش عجبونا. المهم ومن بعد نقرروا واش نجلسوا هنا ولا لا، ولكن غالبا غادي نباتوا هنا ان شاء الله. اعطى الله لي كرفان عاوتاني الاخوان. ولكن هاد البلاصه ماشي بحال فين بتنا البارح. هنا كيبان شويه سوفاج ماشي خضر، مكايناش بزاف الخضريه، مكاينش الربيع. المهم غادي نشوفو، ولكن احسن حاجه هنا الجبال. المهم دابا صافي درنا تشيكين و غادي نباتو واحد الليله. المهم كما قلت لكم مازال ما عرفناش واش غادي نباتو 2 ليلات. المهم حتى غدا نشوفو ان شاء الله. الشتيوه بدات كطيح. دابا حنا مازال ما دخلناش للكومبينغ. قلنا نمشيو ندورو شويه نشوف واش كاين متشابه عاوتاني في المنطقه. كنقسم شي حاجه دابا صندرا. جبال شدينا الطريق عاوتاني الاخوان. نشوفوا المناظر الطبيعيه هنا صراحه زوينه. نحاول نبارطاجيو معكم شويه عاوتاني. نتمنى ان الفيديو يعجبكم. الى اللي عجب ديالكم وما تنساوش الدعم، سبسكرايب، لايك، كومنتير زوين. المهم شجعونا الاخوان صافي راكم عارفين. ومرحبا بكم. Schatz, sit down. Play. غادي نلعبوا شويه حيت في صغرنا ما لعبناش بزاف.
We have a lot of such things. Und our Wohnmobil. Another little child. Oh. هذا لو بلان ديال المنطقة فيه المعلومات كاع داكشي اللي ممكن الواحد يشوف. الدنيا خضرا هنا بحال ديما. وتر احسن حاجه عاوتاني الاخوان هو الكامبينغ. في ماشي كامبينغ، احسن حاجه الواحد يجيب لاطونط ديالو ويبات في الغابه بحال هادي، تعيش الحياه الحقيقيه. نشوف واش كاين واحد لافيو هنا، واحد لافيو بانوراميك ولا لا. انتم الاخوان ما عرفش السميه ديال هذا الخير بالعربيه، لا بالعربيه لا في الشلحه. غادي نحاول نقرب شويه. انتم الاخوان كيبان لي هاد الفيلاج معروف واقيلا بلا سكولتور، يعني النحت على الخشب. المهم ندخلو نشوفو واحد المحل هنا. ساندرا واقيلا بغات تشوف واش كاينه شي حاجه اللي تشروها هنا. المهم ندخلو نشوفو من بعد نكملو الطريق. شوفوا الاخوان واحد المنظر تبارك الله، يا سلام. الحياة في الريف. الريف ساندرا. Habibi, Ja. can we continue to the Gröteljoch oder Grötnerjoch? Ja. Was machst du? I give you love.
الان وصلنا للكامبينغ بعد ما دوزنا واحد النهار صراحه زوين عاوتاني. شفنا بزاف ديال الحوايج. المهم نانستاليو المسائل ديالنا عاوتاني كيف العاده، ايوا نتسارحوا شويه عاوتاني. المهم نتمنى ان الفيديو الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو غدا عاوتاني ان شاء الله. حيت غدا واقيلا غادي نزيدو شي ليله اخرى هنايا. المهم نتلاقاو غدا باش نصوروا لكم عاوتاني ان شاء الله شي منطقه اخرى ومناظر طبيعيه جداد. We have to make Good. the Keile. The Keils like this. We have to make Ja, this again. genau. Okay. السلام عليكم. We have work. Yeah, we have work. Germany. Morocco. كضحك. يا الاخوان المهم نخليكم. السلام عليكم.